السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي التلاميذ، أرحب بكم في حصة جديدة من حصص مادة الرياضيات مستوى السنة الأولى بكالوريا. دونك إن شاء الله شيرز إليف في هاد لا فيديو غادي نشوفو كيفاش نتعاملو مع لي فونكسيون اللي تتكتبو سو فورم اف لإكس إيكال أ إكس على بويسونس 3. داكوغ، هاد لي فونكسيون كاينين في الكور ديال بخومييغ اني باك. ساهل باش نحدو الدومين دو ديفينيسيون ديالهم، ساهل باش نحدو طابلو دو فارياسيون، وحتى التراساج ديال لاكور ديال هاد الفونكسيون إلي تري سامبل. داكوغ، دونك نمشيو على بركة الله بالنسبة للكيسيون أ. إذا عندنا هاد لا فونكسيون راه تتكتب على هاد لا فورم أ هنا راه هي موان دو. تري بيان. دونك بالنسبة للدومين دو ديفينيسيون، هنا الدومين دو ديفينيسيون نكتب ديريكتومون سي ار جوستيفي كار la fonction il est polynomiale de degré 3 car f est polynomiale. D'accord. Sur la question 2, tableau de variation de f. Sur le tableau de variation, تعرفوا هاد النوع ديال لي فونكسيون. هنا شنو تنجي ندير؟ قبل ما ندير هذا كنجي نكتب هنا اون كنمشي نشوف هاد ا كي دايره واش بوزيتيف ولا نيجاتيف. اون ا ايكال موان 2 الي نيجاتيف. ملي تتكون ا اي نيجاتيف لا فونكسيون كتكون ديكرواسون، وإلا كانت ا بوزيتيف لا فونكسيون الي كرواسون. دونك شنو غادي ندير هنا؟ غادي ندير اكس، غادي ندير اف دو اكس هنا موان لانفيني بلوس لانفيني. لا فونكسيون الي ديكرواسون. علاش قلنا؟ لانه ا الي نيجاتيف. ديما ملي تتكون هاد ا نيجاتيف بصفه عامه، هاد ا ملي تتكون نيجاتيف لا فونكسيون راه تتكون الي ديكرواسون. اما الا كان ا بوزيتيف راه تتكون كرواسون. مزيان. دونك انا شنو تندير؟ كنجي ندير واحد لا فونكسيون راه تكون ديكرواسون كوم سا. داكوغ، غير هو الله يرضي عليكم سي ميو ندير واحد زيرو هنايا. داكوغ، ونحسب ليماج ديال زيرو. ليماج ديال زيرو تتكون راه ديما راه هي زيرو. هاد لا فونكسيون تتكون على شكل ديما ليماج ديال زيرو تتكون هي زيرو. دونك لا كوب او بيان طابلو دو فارياسيون يكون على هاد الشكل هذا. غير هو تعاودوا الله يرضي عليكم هادي تكتبوا هادي زيرو هنا. داكوغ، واحد سهم هابط هنايا. مزيان. دونك شنو تنقصدو بهاد زيرو هنا زيرو هنا؟ عندنا سي اف بعدا راه باس باغ لوريجين اللي هو لو بوان اللي لابسيس ديالها زيرو لوردوني ديالها زيرو. داكوغ، تري بيان. دونك كنمشي للكيسيون 3. غنبغي نتراسي سي اف. دونك ملي غنبغي نتراسي سي اف شنو غادي ندير؟ في لو تراساج ديال سي اف كنعرف ان هاد لي فونكسيون تيكونوا على هاد الشكل. نعطيك غير بصفه عامه كيفاش تيكونوا. الا كان ا نيجاتيف كان ديكرواسون تتكون لا فونكسيون ديالها هاك حاوطه بهاد الشكل هذا حتى لهنا، كتكون غادي هاك. و دايوغ هاد الفونكسيون راه كتكون ديما امبير. ملي تنقول امبير لا كورب راه تيكون سيميتريك بارابور لوريجين. داكوغ، دونك الا كانت ديكرواسون تتكون بهاد الشكل، الا كانت كرواسون تتكون بهاد الشكل. وديما لا كورب تيمر من لوريجين. دونك ديكرواسون هابطه بهاد الشكل، كرواسون طالعه بهاد الشكل. هنا شنو عندنا؟ عندنا لا فونكسيون الي ديكرواسون. داكوغ. داكوغ، اذا هنا ملي نبغي نرسم لا كورب فونكسيون تكون هابطه بهاد الشكل ودايز. دونك هاد البوان ضروري غادي يدوز منا لا كورب اللي هي لوريجين. كنمشي ناخدو دي فالور. عندنا اكس، عندنا اف باكس. ناخد مثلا بالنسبه لهاد البوان راه ديجا يبر منها لكن ناخدو مثلا دونك زيرو زيرو ديما كاين هاد البوان. الا خدينا ان دونك تكون موان دو. ممكن نزيد شي بوان واحد اخرى مثلا الا درت دو على بويسونس 3 سي كوا؟ سي 8 سي 8 سي موان 2 سي موان 16. هاد البوان تكون عندنا لي كوردون ديالها شويه كبار. 2 موان 16. دونك نقدروا هاد البوان كاع ما نديروش، نقدروا نكتفوا غير بهاد لي دو بوان. دونك 0 0 1 موان 2 ها 1 موان 2 هي هادي. اما 2 موان 16 2 موان 16 هنا موان 4 موان 5 موان 6 موان 7 موان 8. دونك فشي بلاصه انا دونك غنمشيو غير بهاد الشكل كاع حنايا. دونك غير هاد لي دو بوان راهم كافيين. داكوغ، غنمشيو غير بهاد الشكل هذا. فوالا يعني بلا ما نبقى نديرو في التمديد شي نقدرو نوقفو غير هنايا صافي راه سي سوفيزون.
من بعد هاد البوان هادي لي لابسيس ديال 1 موان 2 غادي نمشي نشؤ للسيميتريك ديالها. السيميتريك ديالها غادي يكون في هاد البلاصه، وهادي قاعده الا كانت عندنا ان شي بوان 1 موان 2 بغينا نشؤ ليها السيميتريك ديالها بارابور او، كنمشي نشونجي لي سين ديال هاد جوج ديال هاد لي كوردونات، تولي موان 1 2 موان 1 2. دونك هاد البوان هادي راه تكون هي السيميتريك ديال هاد البوان، وبالتالي لاكوب غيولي طالع بهاد الشكل هذا. هنا تيكون عندنا هاد البوان في الحق كنسموها بوان دانفليكسيون. علاش؟ لانه لاكوب كيكون غادي هاك بهاد الشكل انكلين شويه كيبدل لانكليزيون ديالو، داكوغ، وكيطلع بهاد الشكل. فوالا دونك لاكوب تيبان ليا راه الي سيميتريك بارابور لوريجين. اذا هاد الفونكسيون هادي راه هي سي اف اي سي فيني، داكوغ. دونك بالنسبه للبروف نهار التصحيح راه كيشوف غير الفونكسيون واش هابطه بهاد الشكل ولا لا، وكيشوفها واش تبان فريمون سيميتريك. هنا راه نقدر كي قلت نقدر نوقف هنا، هادي كاع نقدر ما نزيدهاش نحيد هادي، نوقف غير هنا راه سوفيزون، نوقف غير هنا راه كافي. لانه بالنسبه لاكوب راه تيبقى غير محدود، نقدر الا بغيت ندير ليه التمدين ديالو بغيت نوقف غير يبان ليا داكشي كلير صافي، سا سوفي، ماشي بالضرورة نبقى غادي هابط نهاية. D'accord? Très bien. Donc, chers élèves, je vous donne rendez-vous la prochaine fois, Inch'Allah. Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.